اللهم في يوم عرفات لا ترد دعائي ولا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن العظيم دوائي وشفائي، أنت ثقتي ورجائي. اللهم في يوم عرفات لا تحجب دعواتنا ولا ترد مسألاتنا، ولا تدعنا بحسرتنا، ولا تكلنا إلى حولنا وقوتنا. اللهم لا تجعل هذا اليوم ينتهي إلا بذنب مغفور وسعي مشكور. اللهم في يوم عرفات لا ترد دعائي ولا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن العظيم دوائي وشفائي، أنت ثقتي ورجائي. اللهم في يوم عرفات لا تحجب دعواتنا ولا ترد مسألاتنا، ولا تدعنا بحسرتنا، ولا تكلنا إلى حولنا وقوتنا. اللهم لا تجعل هذا اليوم ينتهي إلا بذنب مغفور وسعي مشكور. اللهم في يوم عرفات لا ترد دعائي ولا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن العظيم دوائي وشفائي، أنت ثقتي ورجائي. اللهم في يوم عرفات لا تحجب دعواتنا ولا ترد مسألاتنا، ولا تدعنا